الفرصة تاعو. واش نقول لكم الاخرين، كان طلع معايا واحد اجوتيوه comme ça je lui donne la force، OK؟ نولي دائما نديرها لكم الا عجبتكم هذه باش نقدر نشهر الناس، des petits comptes يوليو des grands comptes. وعلاش غير انا اللي عندي 1 مليون ولا فلانه ولا، وعلاش ماشي كاع الناس عندهم بزاف les followers؟ J'ai réfléchi à ça اليوم، نقول لكم استناو، la vérité يوميا نحط لكم compte وكاع زيدوه حتى يطيح نهار وين بالك نحط لك ال compte تاعك. On va donner de la force à tout le monde. C'est bien ou c'est pas bien؟ Est-ce que vous aimez l'idée ou pas؟ قولوا لي. هذو les petits comptes عندهم 10 20 100، voilà. Bon، je vais aller. بصح لين نطلعها معايا خبي وجهك، OK؟ خبي وجهك، c'est tout ce que je te demande. ماغويشي راني نستنى. Vogue Initiative, Rebecca, tu es gentille. Eh ben oui, eh ben comme ça tout le monde peut avoir des followers. Bon, Sarah, elle ne veut pas venir. بعثت لها ما جاتش. لو كان جاو كاع. Haïfa, je sais pas si tu pourras monter avec moi. Yes! الو الو. Enfin, je t'ai, Haïfa. شوفي مع واش راني. Je kiffe. شوفوا، attendez, attendez. Haïfa, c'est une chanteuse avec une voix. نقول لك تعرفي la chanson تاع يا الميمة؟ Oui. C'est ma avec la guitare بغيتي تبكيني يا لا لا. ما شوفي انا نغني بصح ما تبكيش. هذه هيفا مسكينة فاتت على ظروف، مسكينة، c'est une femme forte et je suis الله contente. يحفظك. T'as guéri, t'es devenue encore plus الحمد belle que لله. tu étais avant. ربي يعيشك، ربي يعيشك، يعطيك الصحة، ça fait Donnez plaisir. Force, elle mérite Haïfa, c'est une femme. ربي يحفظك، merci beaucoup. والله انتي تاني les hommes، اقسم بالله ماشي غير une femme، les hommes كاع واش تحبي. ربي الله يخليك. يخليك، ايا في خاطرك بصح ما تبكيش ها. لا لا، vas-y. يا لأمي ما نوصيك وصايا ولا موت حتى انايا، ويلي ويلي ويل فات زماني، ويلي ويل وحش الغربة رماني، ويلي ويلي ويل فات زماني، ويلي ويل وحش الغربة رماني، يا الجبال قبل الجبال يا رصيد. جتك جتك. Bah, c'est bien, tu me fais de l'émotion. Eh ben, tu sais, كي يسقسيوني وعلاش نغني، نقول لهم parce que كي نغني je touche les gens. En fait انا je préfère تكون عندي une petite voix douce هكا اللي تقيس الناس que تكون عندي une forte voix qui les impressionne، et c'est plus important de toucher les gens que تعجبهم la voix تاعك، parce que كي تعجبهم la voix يسمعوك، بصح كي تقيسهم la voix يحسوا بيك. Tiens, par exemple, là, parce que c'est moi qui t'ai demandé la chanson, mais après, Ouais. chaque chanteur عنده la case تاعو اللي يرتاح فيها أكثر. C'est vrai. Exactement. C'est vrai, c'est normal. عندك la gamme، عندك le style، عندك ça dépend كل خطرة كيفاش. Vas-y, alors, quelque chose que toi, tu aimes. صح، هذوك نغني لك الاغنية تاعي اللي كتبتها انا. Par rapport à ce que tu as vécu, hein. لا لا، شوفي هذه c'est une histoire véridique تاع une fille اللي دخلت في un groupe de filles اللي دخلوها في طريق غلطه وطفرت فيها à la fin. Vas-y, صح. on est là. كنت مع صحاباتي عشية متجمعين كيما العادة جرات، ساعات نغنو أغنية وساعات نحكي وحكايات، كلمة لينا واحد البنية بينهم حياتها ديكوتات، حياة القهر والميزيرية بكاو عليها قاع البنات، تقول أنا مشيت بالنية ولعبوها لي الخداعات. في. في وجهي يضحكوا لي وفي ظهري عليا الضحكات، كل وقات يعيطوا لي ايام وليالي وساعات. خليت حبابي وما ليا وتبعت غير الخرجات، ولاو يتاجروا بيا ودخلوني للمحرمات. غير انا اللي طفرت فيا هما بنات القيادات. ما ماتت سكتة قلبية كي سمعت باللي بنتها باصات، وتبرى مني بابا العزيز عليا. نصيحتي ليكم ردوا بالكم يا بنات، نحكي لكم هاد الحكاية ومن هدي والعبرات، وما تنساو الدنيا فانية نعيشوا فيها غير ساعات. Oh my God. اني درت لك كل كوبلي شويه باش ما نطولوش فيها بزاف، mais هذه هي l'histoire en vrai. Et c'est l'histoire de qui? C'est une histoire تاع قديمه en fait. La fin تاع الصح ماشي هي la fin اللي انا غنيت عليها parce que خلاص mal. نحكيها لك في ال privé après باش ما نديروش تقلع لا كلام. نعم. ماشي انتيا؟ لا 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 لا، الحمد لله، لا لا. Voilà. ماشي. J'ai eu mal au cœur. C'est une histoire تاع une fille اللي صرات صح وين كنت انا، شغل histoire اللي تاع بنادم اللي عرفته ماشي اللي سمعت به. هذه l'histoire تاع كاع البنات مساكن اللي راهم كاين بزاف، كاين بزاف. Ils ne comprennent pas. Ils les jugent au lieu de les aider, ils les jugent. Oui, c'est malheureux en fait, c'est malheureux. Parce que كيما صرات لوحدة تقدر تصرى لوحدة أخرى، تقدر تصرى لوحدة أخرى. Personne n'est à l'abri. Exactement. Il vaut mieux s'entraider, il vaut mieux être unis باش اللي طيح به نعاودو نرفدوه ماشي نزيدو عليه en fait. بصح فاهمين العباد وشوية معناتها être unis، ما يحب ما يفهموهاش. إيه. Pourtant, c'est tellement simple de s'aimer, c'est tellement simple de s'entraider. حاجة سهلة نحبوا بعضنا، حاجة سهلة نعاونوا بعضنا، حاجة سهلة ننصحوا بعضنا، حاجة سهلة نديروا اليد في اليد. بصح احنا اخترنا حاجة أصعب من هذه الحاجة، نسبوا بعضنا، نكرهوا بعضنا، ننكروا بعضنا. C'est malheureux. مليحة كي نتعاونوا ونتحبوا، on perd rien en fait, au contraire, on va tous vivre en paix, نعيشوا فرحانين et voilà tout ça. ما بغاوش. الله يجيب ساعة الخير. مزية كاين حبات قلال هكذا كيما انتي، الله يبارك. Même كيما انت يا هيفا. والله العظيم. Merveilleux. انا سمعت عليك بزاف حوايج. الله يحفظك. الناس الكل يقولوا لي هيفا القلب الكبير. ربي يحفظك. مليحة، ناس ملاح، très gentille، بنت فاميليا، jamais تسمع منها العيب، عايشة في le monde تاعها. هذه هي انا وهذه. T'es ta meilleure copine, elle pourra jamais te trahir. والله هذا ما كان، ايوا. Ajoutez هيفا. الله يحفظك، الله يحفظك. والله غير ça m'a fait plaisir déjà كي قصرت معاك. كي انا دائما نطلع في les lives تاعك، ولا غير نضحك، اقسم بالله تنحي على خاطري والله العظيم. ربي يعيشك. هيا نتبادلوا، انا نعطيك ريبيكا وانت يعطيني هيفا. ايه تفاهمنا عليها هذه، خلاص هيا انا نولي ريبيكا. وانا نولي هيفا، خلاص. هي هيفا وصاي نتبادلوا. اي غنيتو. انا ما عنديش la voix تقول قطي مزنجر. انا ربي عطاني موهبه واحده، j'arrive à attirer l'intention des autres. Eh ben, c'est cool. C'est pas donné à tout le monde, hein, attention. Moi, j'ai ça, par contre, je l'ai. Mais الغنى, والو rien. لا شطيح لا. Ah ouais, c'est شطيح، c'est من داك نشوف les stories. En plus كاع les styles. ها الباكستاني، ها اللبناني، ها الندبة، ها. قلت لي والو. ايوا ça fait plaisir. En tout cas نخليو l'occasion بالعباد واحد اخرين يطلعوا. بغيت نزيد نطلع واحد la maquilleuse واسمها الطاوس. Après, ajoute la Haïfa, tu vas être Ça marche. هيا فيها. C'est un truc, une autre dimension. هيا خلاص فيها. En tout cas, c'était un plaisir de te parler. ان شاء الله نشوفوك هنا في Alger. انا هنا في Alger وفي تبسه parce que انا تبسيه. تسمى bon, c'est vrai, انا je suis sur Alger. بس تبسه نموت عليها. راهو لي فيها مواقف. ايه. خلاتني نحب هذيك البلاد. ايوا، ça fait plaisir. انا نروح vacances برك، فاميلتي تما. كاين واحد la famille. كي حاوزني راجل يما مرة الاولى كاع، كي خرجت للزنقه مرة الاولى كاع كنت في سطيف، كي خرجوني كان في عمري 15. البلاصة الاولى اللي رحت لها هي تبسه. شتي تما عباك. شديت البيس من سطيف وانا غيره في راسي، ما نعرفش، 15. قلت نحرق لتونس، ما عندي لا كواغط لا passeport لا rien، مهبوله صغيره. اه، c'est normal. نطيح في تبسه ولمتني واحد la famille، قعدت عندهم وقيلا واحد 15 jours. اي والله، c'est la vérité، والقران والرحمن غير c'est la vérité. وحط في راسهم بعد كانوا قلاليل، عطاوني دراهم البيس، وصلوني البيس، ركبوني وعاودوا بعثوني للسطيف. يا ودي ولا غير هي شوفي، الشبعه في الراس وفي القلب، ماشي في هادو، parce que تلقاي واحد اللي عنده بصح il s'en fout. الانسانية ما تجيش بنادم اللي عنده دراهم، ولا غير تلقاي واحد هذاك واش عنده بصح يقسم، اللي عنده يقسمها وصاي. فيت بصح الله يبارك، ماشي parce que انا من تمي، parce que انا نروح ونشوف مواقف اللي ما نشوفهمش ailleurs. عندهم واحد الناس كرامة بزاف بزاف فوق اللازم. C'est vrai، والله صح. والله العظيم، en tout cas. هاي donnez. شوفوا الطاوس. Merci beaucoup، ربي يحفظك، ça m'a fait plaisir ma chérie. Allez، à très vite، بسلامه. الطاوس غورة مغوري، وراك يا الطاوس؟ الطاو وراهي الطاوس، أنا نحوس على الطاوس. Si tu veux, bien sûr, hein, voilà, c'est comme tu veux, tu peux cacher ton visage, tu peux faire ce que tu veux. Si tu veux, c'est juste pour te donner de la force. Salut يا الشابة. مساء الخير الشابة. بعدا كي شفتيني كي شعطوطة هكذا يا ريبيكا حبيتي تطلعيني. امنوني، اجوتيوها وروحوا شوفوا ال compte تاعها الا شابة ولا ماشي شابة. Non, t'es trop belle. Arrête. Et j'aime bien le rouge. Merci beaucoup, merci beaucoup Rebecca. والله ربي يخليك. Merci pour les commentaires تاوعك. Merci pour le support تاعك. Et merci beaucoup تاني. عباك راني نرعش. علاه؟ انا غايلة. Parce que كي سمعت نطلع عبالك راني مشعطة، راني داخلة ندوش دوكا. اه، راكي مليحة ولا راكي. قولي علمك الماكياج طاوس؟ ولا شوفي، يعني موهبة، كانت عندي موهبة من الصغر، نحب نديسيني. C'est pas normal. ديري واحد. نحب j'imagine، يعني نحب نيماجيني، نحب ديما. Déjà انتي وجهك رسمتو 177 ألف خطرة. قولي والله. والله العظيم غير نقول عباك لو كان دير هكذا، لو كان دير هكذا، لو كان دير، عبالك surtout كي ديري les lives تاع الميك اب، يعني نقول Alors كنت حنبروبوزي لك، نقول لك ندير لك lesson private، يعني نديرك انا. كيفاش نكتب الانستغرام تاعك باش نوري لهم شوية directement منا؟ طاوس كارين مويا. Attends، طاوس. كارين مويا، MUA. Ah merde، c'est TAOU ياك؟ MUA. Attends، TA. TAWESSE. C'est bon، لقيتك. شوفوا يا ناس المكياج اللي دير en direct، voilà، ومندوم راها هنايا. Regardez-moi les messages, les maquillages qu'elle fait. C'est une tuerie. C'est de l'art en fait. La reine des neiges. ما نستعملش كاع واش يعيطوا له هذاك. انت ساكنة في l'Angleterre طاوس؟ اه، في l'Angleterre. Oh my God، je rêve de faire ça. كليوباترا بصح درتها على C'est tellement beau. Et t'es une. Oh my God. C'est un maquillage artistique. Bon، انا بديت يعني بالعرايس et tout، من بعد je me suis développée plus. Oh là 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 là، comment c'est beau. Merci. Photoshop، قالت لك الاخرى. آه. Photoshop؟ Non. No Photoshop، non، ما كان لا فلتر لا والو. يعني ما كاين des photographeurs معايا، اذا درت Photoshop يقدروا يعرفوا. نستعمل التليفون تاعي normal، عندي iPhone يعني العادي. هذه قالت لك انا مانيش شابه، راني متشنشفه. هذه هذه ماشي انا، هذه c'est ma sœur. اه، te ressemble. اه، c'est ma petite. اختي، ما شاء الله، والله c'est magnifique. Merci. Ce que tu fais, c'est de l'art. Parce que نحبه، حاجه نحبها. Ajoutez طاوس. Merci beaucoup حبيبتي، والله غير merci beaucoup، ربي يفرحك ان شاء الله. وانت تاني يعني toujours même في les lives تاوعي نجبدك. Tu es une personne magnifique، كيما يقولوا، اللي ما يعرفكش يخسرك. حبيبتي. الناس ينتقدوك بالك على الكلام تاعك et tout، بصح toujours tu dis la vérité، راكي تهضري الحاجه اللي عايشينها. نقولها ونعاودها، ما نكذبش عليك، ونقولها في غيابك. ربي يخليك. انت t'es d'où d'origine في الجزائر؟ انا من Alger، يعني من Alger، mais نص قبيليه ونص بليديه. اه d'accord، خيار الناس. الله يسلمك. عيب كي نسقسي منين هذه ومنين، يا اخي كاع الجزائر كيف كيف، بلاد واحده. Normal، شوفي، parce que علاش ريبيكا، احنا في الجزائر كانت عندنا الجهويه بكري، بصح كي طلعنا l'étranger et tout تعرفنا على كاع البلدان وحبينا كاع البلدان ولينا بلاد وحده، يعني كاع، I mean، الولايات وكل شيء، والحمد لله دوكا رانا يد وحده. والله غير بلاد وحده الجزائر كاع. والله انا تعرفت على بزاف في الجزائر، ما شفتش كاع يديك الاخر، بصح تعرفت على ناس ما شاء الله، من الغرب، من الشرق، من partout. C'est vrai والله. والله. هذه هي. Merci beaucoup ريبيكا، ربي يخليك وربي يحفظك وربي ينور لك حياتك ان شاء الله، و bless you، يرحمك الله. ميرسي حبيبه جمال. وان شاء الله كما يقولوا تشوفي غير الحاجه المليحه في حياتك، و merci beaucoup اللي راكي تعاوني يعني les nouveaux comptes، les nouveaux العباد اللي عندهم موهبه ومازال ما بانتش. Même انايا بديت ب zéro. انا كنت نتبعك من نهار اللي بديتي من zéro. يا اخي كان في Snapchat، انا نتبعك من Snapchat، ويعني ما شاء الله، يعني انت مثال parce que لحقتي وين راكي حابه. واحد لازم il faut jamais baisser les bras، هذه هي. مهما يكثروا الانتقادات، مهما يصرى واش يصرى، faut pas baisser les bras. Que c'est ta vie et personne la vivra à ta place. صح، c'est vrai. Les gens, ils sont là que pour te casser, te critiquer, c'est tout. ان شاء الله ربي يعطينا القوه وخلاص. C'est tout. هذه هي la réponse تاعي. والله ان شاء الله كما يقولوا نشوفوك toujours فرحانه ريبيكا. Merci beaucoup و à la prochaine ان شاء الله. Merci beaucoup، merci حبيبتي. Bisous طاوس. Bye bye. Bye. شفتوا المكياج تاع البنات؟ سمحوا لي ضربني الريح. شفتوا المكياج تاعها؟ هيا شكون نطلع؟ دليلة ما تحبش تطلع. دليلة، دليلة عندها ال mot de passe تاعي، كنت حاب كاع تدي الانستغرام تاعي. الا بغات تطلع تقول لي نطلعها. هايل، ajoutez-la، ajoutez-la، تهبل طاوس، طاوس هايفة. هيا نزيد نطلع دركا ناس الشعب. هيا الشعب، لامورينا تطلع يا حبيبتي. لامورينا معروفة أكثر مني، ما واش نطلع في لامورينا. إلا بغات تطلع معايا تكتب لي برك، تقول برك présent، وانا نقولها حضرت. Allez, aujourd'hui j'aide les comptes. Mais بصح زيدوهم et je vous promets، والله والله والله، à partir de demain je choisis un compte، كل يوم نحط لكم compte. Après, c'est à vous، نتوما الا بغيتو تزيدوه زيدوه. استغفر الله يا ربي، وش الحمد لله الله. هاي هذا c'est un ami à moi. Je l'estime beaucoup, beaucoup, beaucoup. C'est mon petit frère. Ajoutez-le. Salut. أهلا وسهلا. Ça va? Et toi? Ça va, tranquille, à la maison, confiné. Ben, on est confinés, hein. ولي لي الإضاءة. Elle est là, ta lampe. Elle est là. Je voulais te donner un truc utile. Comme ça, Voilà. نقول تفكرني كل يوم. أي هنايا على راسي. هكا I am like angel show. Regarde, il y a le truc sur ma tête. Il faut trop qu'on se voit. Avec plaisir, Là, après le là, confinement. Avec plaisir. Après le confinement, même, إن شاء الله, mon frère, avec pas là, plaisir. Mais avec plaisir. Ce live est très bien, bravo. Toi, c'est quoi qu'est-ce que tu aimes faire? Tu fais quoi? Alors déjà, ce que j'aime faire, franchement, je me considère pas. Bon, لازم نهضروا بالعربي هكذا كاع يفهموا. En fait, je fais rien, je partage juste ma vie. Mais tu fais نخدم على الدار. Je fais des photos. ما شاء الله, tu as une belle vie, tu es toujours dans les beaux endroits, la vérité. Là, j'ai, واحد ما يسب, s'il vous plaît, اللي يسب, je le bloque. Je suis arrivé étudiant, وحدة وحدة. مازالني ساكن في الاستوديو شغل شوية j'évolue. On fait notre place ici. انت من Alger في l'Algérie? Alors, né à Alger, mais كبرت vers Skikda. Ah d'accord, Skikda. Ouais, c'est une petite ville. Et j'ai 26 ans, ça fait 7 ans que je suis là. Je suis venu à 18. ديت الباك ديتو في الجزائر وقلعت. D'accord, عندك الحق, faut se casser de là-bas. Voilà, là je travaille pour Hermès et j'aime beaucoup, je kiffe. J'ai fait une petite place. C'est vrai. إن شاء الله. Ouais, إن شاء الله. Mais tu viendras me voir si tu veux en boutique. Dès que le confinement يخلص, promis juré, je Dès que viens. ça s'ouvre, Promis juré. Donnez-lui de la force. Merci. Je te fais de gros bisous. À Gros très vite. Et force à toi, t'es la meilleure. Merci, merci beaucoup. صحة سلامة. Bye. علاه السبان هذا؟ علاه واش داركم مسكين؟ علاه vous êtes des sauvages هكا؟ C'est pas bien والله عيب. Il est gentil, متربي متخلق بس يا اختي كما تنطقوش من فمكم تنطقوا من سكوكم. Il est trop gentil et je l'aime beaucoup. C'est quelqu'un de très très gentil ولد فاميليا تاع الصح ولاباس بيه تاع الصح ومطلع روحو تاع الصح. Et voilà. Bon courage, t'as l'air de quelqu'un qui veut réussir. Les gens ne changeront jamais. Ouais, les gens c'est des... غير وصلوا برك وش وصل هو روحوا شوفوا تصاوروا تبكيو. Vous allez pleurer ها طيح لك الدمعة. المهم شكون نزيد نطلع؟ هاني جايبتها هذه غير زيدوها. تباتق. انا قولي كنت راك قولوا يا تباتق. كيفاش تقوليها تبخ تباتق؟ عليكم تباتق. انا راني متبتاق اليوم، انا هي التبتاق الكبير. انا راني نمشي نشفى كاع السمانه كاع، انا نخدم sans pitié، عندي ما هرست هاد السمانه. T'as vu, c'est ومن بعد dur. عاودوا غلقونا، غلقوا اليوم. تهنيتي هكا وما ترتاحي في الدار. نريح دوك نعاود نبان في انستغرام، نعاود نطلع عليكم. دوك تبدا تباتق. نبدا دوك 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 دوك. الرشاش من بدا. هذه l'amour. واش راكي حنونه؟ C'est l'une des filles qui m'ont inspirée pour devenir youtubeuse et Instagram. خاكش راني بلا فيلتر بانت حقيقة مورينا. يا اختي واش من حقيقة راكي تهبلي. بو على سعدي. واش يتكاوى راكي؟ انا مورينا. تلاقيتي طاوس ولا jamais؟ تقعدي بيا طاوس انا حبيبتي. jamais شتيها عندي. لا لا ما ماركيتش. يا حي طاوس ça fait longtemps انا نحطها في les stories، درت معاها بعمر عفايس. تلاقيتو ولا jamais؟ صاحبتي طاوس جارتي. قولي والله. والله العظيم. La chance. قلت لك déjà عليها مرة فاتت كي جيتي l'Angleterre. والله غير نسيت. قلت لك si وعجباتك، وريتها لك، قلتي لي شابه. ايه، ماشي تباتشق، البقارج، البقراج. قارج، تباتشق، service تاع الطيسان، service تاع المواعن، service تاع القهوه، كل واحد على حساب الاخر ديالو، sur mesure. توحشناك. والله غير ما انا توحشتك لامورينا، جيت. كنتي زعما حتجي، عاودوا غلقوا سوات السعد. كنت جاية لندن. معليش، قريب قريب ان شاء الله يعاودوا يحلوا. Mais imagine-toi كون جيت تما وسكروا عليا. معليش، تقعدي معانا نديروا الهول شويه حنا. انا واش ما نكونفيرمو. نتعادش. حنا ماناش مامنين كاع بهاد، ماناش مامنين هنايا، رانا نتلاقاو، رانا نخرجوا، ما كاش كاع ما نخدموش برك، هذا ما كان. بصح القهاوي مسكرين، الحوانت. قهوة، نديرو قهوة في الدار، normal، نحطو قهوة في الدار، on va créer هذيك l'atmosphère تاع القهوه، نديرو الشقلاله، الموسيقى، normal، نقعدو نشربو. Déjà غدوه حنتلاقى مع واسمها، حنتلاقى مع واسمها، مع الطاوس. C'est bien. اه. انا تاعي مع ال confinement راني نقولوا غير خرج خرج. اه. روح عند خوك، روح عند la famille، خليني نتنفس. Exactement، حنا confinement ما كانش، normal، شغل رانا نتلاقاو مع les enfants، نتلاقاو par exemple وليدي نديه المسيد، نتلاقى مع les mamans، نروحو نقصرو، نجيو للدار، نروح للدار نشربو قهوه، كيف كيف، شغل ما كاش كاع ال confinement. Bon، انا حتى اليوم باش قعدت سمانه كاع انا خدامه. En plus انت تخدمي في les parfums، c'est trop la classe. Jamais قلتي لهم ولا قلتي لهم؟ لا لا، jamais، الفضيحة الكبرى، الفضيحة. سمحي لي. Normal, normal. En tout cas, je t'embrasse très très fort. Merci beaucoup. هذه. يعطيك الصحة. Tu es la plus gentille. نضيفوها على بالي. علاش دائما نهضر، دائما نقول بلي انتيا tu es la seule اللي ما دورتيش ظهرك. انا ندور لك ظهري؟ ايه، ما دورتيش ظهرك، انت قعدتي straight، ماشي كيما شي عباد يطلعوا شوية يدوروا لك ظهرهم. انت قعدتي كيما عرفتك في ال début، كيما مازالك حتى la fin. والله même t'es quelqu'un que j'aime beaucoup لامورينا، وانت Merci beaucoup. نقول لكم لامورينا كيفاش، عطوها غير الضحك واللعب. والله العظيم. انا مليحه، وكوني غير هكا كل معاها. ما نحبش باك ال fake، ما نحبش ال fakeness، ما نحبش ستيت. عدوات. هذيك هكذا ما نحبهاش، انا نحب straight. انت شتي كي تقلقي مني زعما تقولي لي direct، نحبها انا هكذاك. كش نهار زعفت عليك تقولي لي direct، تقولي لي voilà، اسمعي، هاكي هكا هكا. انت تقولي لي direct. انا نتقبلها، ما نحبش هذيك تاع مور الظهر. C'est vrai. Voilà. لامورينا ajoutez la en masse، دوك نحطها لكم في la story لامورينا. Merci beaucoup, merci ma chérie. Je t'aime لامورينا. T'aime trop fort. Merci beaucoup. Allez, bisous mes chéris، يعطيكم الصحة، بقاو على خير، بقاو على خير. ناجينا تبقى. نجبد المشاور. Allez, bisous ma chérie. Bisous. Bye. Ciao, ciao. Bonne nuit. Bye. هذه هي. غدوة نزيد لكم live كيما هذا. الجار تاعي دخل وما لازمش نعيط، فهمتوا؟ نقول لكم تصبحوا على خير، نروح نحي المكياج قبل ما يلحق مسيو نفرش.